بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد سيد ولد آدم. ورجعنا لكم تاني فيديو من المزرعة. ده الدجاج الألمونيوم. طبعا أنا جهزت لهم الأكل هنا، حطيت لهم العلف البياض الأول عشان ياكلوا منه الأول، عشان العلف البياض بيزود البيض. مش ينفع أحط لهم الأول العيش والخلطة بتاعت التوفير قبل العلف البياض. تمام. والحوش فيه بط بلدي وفيه الدجاج الألمونيوم. طبعا الخلطة اللي أنا عاملها لهم مجهزها ومخمرها من حوالي 10 دقايق أو ربع ساعة، عبارة عن ردة وعيش مع علف. بقلبهم كويس بأي حاجة كده، الخلطة تاخد التجانس بتاعها. وبعدين بقدمها للطيور بتاعتنا، سواء كانت بط او فراخ او اي طيور. طبعا هنا باقي الدجاج والبط. دي البط بتاعنا والدجاج. انا حط لهم كان الجردل المليان الاخر، نقصت منه شوية عيش، وبرجع دلوقتي احط لهم باقي الخلطة، بوزعها على كذا مكان عشان مش يتنفسوا عليها. طبعا دي البيض بتاع البط والبيض بتاع الفراخ، والاماكن اللي هم عاملين لهم صناديق بيبيضوا فيها. طبعا جماعة بيضوا الصبح، ودول بعد الظهر اهوت، اذان العصر اهوت. وبنجمع البيض على فترات كده، بس البيض بيبدأ من الصبح لأذان الظهر. دي الخلطة بعد ما قدمناها ليهم، الدقيق بدأ يجي عليها. هو والبط كل ما كان المكان واسع، كل ما الدجاج ياخد حريته ويتكاثر براحته، ويبقى الأمراض يعني يبتعد حدوث أي أمراض أو أي عدوى فيروسية. دي الخلطة بتاعتنا اهي يا شباب، اللي هي الردة مع العيش مع العلف. طبعا لو في باقي طعام، في خضار اللي هي بتبقى باقي من البيت، ورق خس، ورق كرنب، اي شيء بتوفر معاك في علف الطيور، عشان العلف كله غالي دلوقتي. كل ما بتوفر في العلف وعندك انتاج بيض، هنا بيكون المكسب بتاعك، لان توفير في العلف وعندك انتاج بيض، تيجي تبيع تلاقي روحك كسبان. لكن لو على قد العلف بس، ممكن مش توفي معاك والواحد يطلع خسران. ده الدجاج الألمونيوم المصري. طبعا ده سعره أغلى من الدجاج اللي هو الفيومي العادي، اللي هو بتاعنا بتاع وزارة الزراعة.
المصرية. وإلى اللقاء في فيديوهات أخرى.